اللي ضال يعزم بس الجراوي، اعتقد هو من الجماعة يعني، ولا ما معقولة، ما معقولة. المفروض هسه من حكومة الاطار ولكم هذا سيد مقتدى، التيار الصدر، كلهم موقفهم واحد، كلهم موقفهم واحد ضد المثلية. هسه خوف حتى لا بس بالظاهر، ولكم انتم حتى بالباطن وبالظاهر زربتوا بينا، تعزمون اللي يسوى والما يسوى، ما تستحون؟ كان مو كنتوا تصلون. وانا واحد من الناس انتقد، وهسه لا باس. هسه ليش انتقدت انا اليوم؟ حتى تكون مصداق. يعني بس بحكومة الكاظمي كنا مو يصلون بباب مدينة الالعاب اذا تصير حفلات. كان هاي حفلة شنو؟ بس فهموني، هاي حفلة لو دار مال اقامه قراءة القران؟ جايبين شكو واحد زبالة وشكو جرو وشكو واحدة كانها ضفدعه، مو عيب؟ لذلك الانسان من يتكلم كون يتكلم العلية والإله والعلى غيره، خليه يبدي بنفسه. لا حول ولا قوة إلا بالله. إن أبصر الناس من بصر عيوبه وقلع ذنوبه. الواحد إنسان من يبصر عيوبه لا يغلس عليهن ويظل يحكي بس على الناس والهذا. ابصر عيوبك ابني، ابصر عيوبك وليدي. أسأل الله أن يحفظكم بحق محمد وآل محمد.